السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. اليوم جبنا لكم موديل جديد تاع دهوة كنترول داكسي، موديل ASI 1201 E. هذا كنترول داكسي لافونتاج اللي فيه بارابور لي زوتر كنترول داكسي عندك فيه لا سورتي جي 45 تما تقدروا تكونيكتيو مع البي سي، توتيليزيو لابليكاسيون سمارت بي اس اس، تكونتروليو لا بريزونس، تقدروا تاجوتيو دي كليون. لافونتاج برودوي هذا سي كو توتالمون ايطونج. راكم تشوفوا سيليكون هنا. دوك نروحو نشوفو الراكوردمون تاعو، كل بورن تاعو. حنا الشي اللي يهمنا هذا اللي هو هذا اللي يهمنا بزاف. عندنا لاليمونطاسيون هاي بلس و جي ان دي، عندنا الاحمر والازرق، عندنا لو كوم الاحمر والكحل بلوتو، عندنا لو كوم بلو، لو ان سي بلون، و لو ان او فير اس ار. الكابتور تاع الباب، هذا الجراوند جي ان دي لاماس تاعو، وكاين البوش. هادو تستعملوهم اونكو راح تيتيليزيو فونتوز بيسك يجي راكوردمون تاع ليكيبمون كل مع بعضها. لاليمونطاسيون كيما قلنا لو روج بلس، النوار موان، هنا هو ديمارا. وعندنا ان سي قلنا عليه بلو، بلوتو الكومان بلو، ديروه بليس لهنا. لو ان سي برانسيب داخل لو ان سي بلون و ان او جرين. ان سي بلون و ان او فير. فوالا نبداو بسم الله لي زوبيراسيون. اي اوبيراسيون نديروها لازمنا ندخلو بروغرامين مود. هو يجي بار ديفو دياز 88888888 دياز. هادوكا كيولي كلينيوطي معناتها دخلنا بروغرامين مود. نحطو لوبيراسيون نيميرو 0 اللي هي شونجمون دو مود باس، ونديرو دياز. كيولي كلينيوطي مزروب نحطو نوفو مود باس تاعنا، نزيدو نديرو دياز، نزيدو كونفيرميو لو نوفو مود باس، نزيدو نديرو دياز. كي يولي فير سي بون. دوكا نعاودو نخرجو روتور بليطوال، نجربو ندخلو القديم. دوك ما خبلوش، نعاودو ندخلو بالجديد. دوك عاود دخل بروغرام المود. نروحو دوزيام اوبيراسيون اللي هي لاجو تاع لي تاغ. لي تاغ نفرضو باغ اكزومبل هذا نيميرو 1 وعندنا هذا نيميرو 2، ناجوتيهم. كي ناجوتيو لازمنا الاي دي ليدونتيفيون تاع التاغ و لو مود باس تاعو. تقدروا ما ديروش مود باس، وش هو الاي دي يكون توجور اسوسي مع التاغ. علاه؟ باه اون كاو وين راح لو تاغ هذا كيما نقولوا وين تسرق ولا راح، تقدروا تسوبريميوه بالاي دي تاعو. دونك نديرو ان سي، نحطو كيف ندخلو بروغرامين مود، خيروا لوبيراسيون نيميرو 1، نديرو دياز. كي يولي كلينيوطي مزروب نديرو ليدونتيفيون هو باغ اكزومبل نيميرو 1، نزيدو نديرو دياز. ومن بعد نفوتو التاغ ونزيدو نديرو دياز. ومن بعد نحطو مود باس باغ اكزومبل 1 2 3 4 ونديرو دياز. كي يولي فار معناتها سي بون. دوك باغ اكزومبل نعاودو نفوتو لو تاغ تاعنا، ها ولا يخدم نورمال سي بون. اون كاو نحبو ندخلو تاني بالاي دي والمود باس، نحطو 1 اللي هو الاي دي، نخرجو سا نحطو 1 ومن بعد نحطو المود باس تاعنا. دوكا ولي حل. تروازيام اوبيراسيون كيف ندخلو بروغرامين مود، نحطو نيميرو 2 نديرو دياز. كي يولي كلينوطي مزروب نحطو لو تاغ تاعنا ياجوتيناه دركا، نديرو دياز.
كي يخرج فير سي بون. دوك نعاودو نجربوه. هاد ما يمشيش. اون كاو حبيتو سوبريميوه بالايدي، نقولو باغ اكزومبل لو راح نعاودو ناجوتيوه، ندخلو بروغرامين مود، نحطو لا فونكسيون 1 تاع لاجو، نحطو نيميرو تاع الايدي، نحطو لو تاك. ودرك اون كاو مش حابين نديرو مود باس، ديرو غير تاك، ديرو دياز وزيدو دياز. ها هو اجوته. تسمى دوكا هذا عنده بالايدي ولا والكارطة. سي بون. دوكا نروحو نسوبريميوه بالايدي، نعاودو نخرجو كيف دياز بروغرامين مود، لوبسيون تاع لا سوبريسيون اللي هي 2 دياز، نحطو نيميرو تاع الايدي اللي هو الان دياز. سي بون. ها دوكا نعاودو ناجوتيو، ما قبلوش. دوكا نروحو لكاتريام اوبيراسيون اللي هي نيميرو 3. لهنا كونسونطري معايا شويه. نيميرو 3 تاع لو مود داكسي، اسكو ندخل بالكارطة وبالايدي والمود باس، هي هادية بهادي كيما دوك باغ اكزومبل يجي بار ديفو هاي بلا كارت نورمال، ولا بالايدي والمود باس 1 2 3 4 5 او بيان بالكارطة والمود باس تسمى مع بعضاهم، ماشي هادي ولا بالايدي والمود باس برك ماشي بالكارطة. دوكا لهنا نروحو ندخلو بروغرامين مود 1 2 3 4 5 6 دياز، خيروا لوبسيون نيميرو 3 دياز. كي يولي كلينيوتي لهنا نخيرو هو بار ديفو يجي زيرو، تسمى يا كارطة يا مود باس. حنا نديروه باغ اكزومبل دركا كارطة ومود باس اللي هو 1، نديرو 1 ونديرو دياز. سي بون. نعاودو نخرجو نجربو نفوتو الكارطة ديريكت، ما يمشيش، لازم حتى نعاودو نزيدو نحطو المود باس ونديرو دياز. دوكا عاد يمشي. هذا في كيما نقول لوبسيون نيميرو 1 في لوبيراسيون نيميرو 3. دوكا نروحو نعاودو ندخلو بروغرامين مود، هاو دخلنا خيرو نيميرو 3 كيف. دوكا نخيرو لوبسيون نيميرو 2 اللي هي لو نون دوتيلي بلوتو الايدي والمود باس 2 دياز. سي بون. دوك نعاودو نخرجو نحطو الكارطة تاعنا، ما يقبلهاش، لازم ندخلو الايدي اللي هو 2 باغ اكزومبل دياز، ونعاودو ندخلو لو مود باس اللي هو هذا. فوالا. دوكا نروحو للسانكيام اوبيراسيون نيميرو 4، هادي تاع لو طون اللي يكسيتي فيه لو رولي. ندخلو بروغرامين مود، نيميرو 4 دياز، ولا هنا نحطو لا دوري تاعنا اون سكوند من 1 ل 600 سكوند. حنا نديروها باغ اكزومبل 15 سكوند دياز. نعاودو نخرجو نعاودو نجربو الماكسي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. نورمالمون دوك يطفى. سي بون. مود ريدر نستعملوه اون كاو حابين نديرو هذا ليكتور دو كارت اسكلاف بارابور ليكتور واحد اخر اللي هو هذا ماتر، قال هذا هو البرانسيبال وهذا سيكوندير. وقت هذا نخير نحطو في مود ريدر، والراكوردمون تاعو هاو كيف هاو كيما راكم تشوفوا هنا. هادو كامل تراكورديوهم كيما راهم هنا، بيسك الشي اللي تلقاوه هنا تلقاوه هنا، هاو هنا ميم لي كولور كيف. دوكا بعد ما راكورديناهم، هذا هو الماتر وهذا الاسكلاف. enfin دوك مازال موش اسكلاف. وشو لو راكوردمون درنا مع هذا، هادو لي لامب درنا مع هذا. دوكا مازال ما درناش اسكلاف. دوك نروحو ندخلو بروغرامين مود، خيرو نيميرو 5 ونديرو نيميرو 1 باه نرجعوه ريدر، باه نرجعوه ليكتور برك. سي بون. دوك نعاودو نخرجو نعاودو نجربو فوتو لو تاك تاعنا. فوالا. سما دوك هذا او يجيب لي زانفورماسيون تاع لا كارت هادي من ليكتور هذا. دوك نروحو لا ديرنيير اوبيراسيون نيميرو 9 هي لا ريميز ا زيرو. كيف ندخلو بروغرامين مود، اوكي خيرو 9 دياز، ومن بعد نحطو 3 0 دياز.
دونك يعاود يرو ديماري ويولي المود باس تاعو القديم بروغرام مود اللي هو 8 فوا 8.